منذ الأيام الأولى لسقوط النظام السابق، بدأت الموجات الإعلامية تتوالى ضد المرجع السيد علي السيستاني. أخبار منوعة ومدروسة تظهر وتختفي على شكل حملات، رغم تنوعها وتخاصم أطرافها التقت في نقطة واحدة لا تزال تركز عليها بعد 15 سنة. خبر عام 2003: السيستاني طلب من الاحتلال دخول النجف. المصدر: قناة الجزيرة. ليس عجيبا أن يحرم السيستاني حمل السلاح ضد الغزاة. ما هو مصدر الجزيرة؟ خبر عام 2004: رحلته العلاجية إلى لندن كانت لتسهيل اقتحام النجف. المصدر: محللو قناة الجزيرة وأصوات داخل العراق. تقوم بعض الجهات والشخصيات ذات النوايا والاتجاهات المشبوهة بإطلاق تفهمات وترويج افتراءات عن رحلة سماحته دام ظله الوارف للعلاج السريري في لندن، وتهدف مثل هذه التكهنات الباطلة إلى شق الصف الشيعي وإيجاد شرخ كبير في العلاقة بين الجماهير المؤمنة والمرجعية الدينية الحكيمة. ومن المعلوم أن هذه الرحلة قد ابتدأ الإعداد لها قبل أسبوعين من تحققها، بعد أن نصح الطبيب المختص المشرف على علاج سماحته وبعد تشخيص حالته السريرية بأنه يحتاج إلى إجراء فحوصات وكشف سريري لا يمكن إجراؤه داخل العراق. وعندما رجع واقتحم النجف لينهي القتال ماذا قالوا؟ خبر عام 2005: السيستاني استلم من وزير الدفاع الأمريكي الأسبق دونالد رامسفيلد 200 مليون دولار. المصدر: The ones we don't know. حملة عام 2006: المرجعية تدعم القائمة 555. كانت هذه من أشهر وأكبر الإشاعات المطروحة حتى اليوم، وستجد صعوبة كبيرة في إقناع الكثيرين بأنها مجرد إشاعة. ولكن ما هو المصدر؟ هذا الملصق. هناك خلط متعمد بين قائمتين 169 كانت مهمتها كتابة الدستور ولم تمارس الحكم. قائمة 555 هي التي شكلت الحكومة ل4 سنوات. المرجعية دعمت الدستور ولا تزال تطلب من العراقيين تنفيذه والالتزام به، ولكن منبر الجمعة كان حاسماً في عدم تأييد المرجعية لأي قائمة منذ عام 2005، وعلى نفس المنهج حتى اليوم: توضيح المعايير وترك الاختيار للناس. قد ذكرت بعض وسائل الإعلام وبعض القنوات الفضائية أن المرجعية قد أعدت قائمة مستقلة للترشيح، وهذا ظهر واضحاً خلال هذه الفترة المنصرمة من تصريحات بعضهم. وهذا الادعاء باطل وكاذب، فإن المرجعية لا زالت تحافظ على أبوتها لجميع أبناء الشعب العراقي. حملة عام 2007: الذي لا ينتخب تحرم عليه زوجته. الملفت عدم وجود هذه الإشاعة وقت الانتخابات، ولكنها ظهرت بعد 2 سنين بأثر رجعي. الرجل الذي يتغنى الجميع بخطابه العقلاني، هل هذه طريقته في حث أتباعه؟ كما أن من الواضح لكم أن الانتخابات القادمة تعد مصيرية للشعب العراقي لانبثاق مجلس النواب لفترة 4 سنوات منها، وسيقوم هذا المجلس بتقنين الكثير من القوانين التي تحكم البلد، وستشكل على ضوء قراراته أي قرارات مجلس النواب الكثير من مؤسسات الدولة المهمة. وتحديد هذه القيادة من حيث أهليتها وصلاحها وحسن إدارتها للأمور بما يحقق المصالح العليا للشعب العراقي ويحافظ على روابطه الدينية
والوطنية يعتمد على أمرين: أولاً حجم المشاركة للناخبين المؤمنين المحبين لوطنهم ودينهم. ثانياً على دقة اختيارهم وحسن تشخيصهم للمرشحين الصالحين لقيادة هذا البلد وشعبه. من الذي سمع ذلك؟ من عام 2008 إلى عام 2014 فشل الضغط الإعلامي في جر النجف الأشرف إلى معترك الخصومات والدفاع عن الذات، فتوجهت الحملات إلى الصافي والكربلائي. تلميحات مثل أموال العتبات والمصالح الشخصية، مستشفى الكفيل، ونهب الفقراء، عائدات الشباك تكفي لفقراء العراق، كانت محاولات أخرى والهدف ذاته. وجاءت النتيجة واحدة: لا استجابة للتسقيط ولا دخول في المهاترات الإعلامية. ومن يبحث عن الحقيقة وأين تذهب أموال العتبات؟ فكل الأرقام مذكورة في مواقع العتبتين الرسمية. اقرأ واحكم، واسأل نفسك: لماذا التعتيم على منجزات العتبتين؟ منذ فتوى الدفاع عام 2014 وحتى نهاية عام 2018 صعد منسوب الحملات الإلكترونية إلى 3 أضعاف. السيستاني رشح عماد الخرسان لرئاسة الوزراء. السيستاني يتحمل مسؤولية تفجير مدينة الصدر. السيستاني يتحمل مسؤولية فاجعة الكرادة. السيستاني عرقل قانون الفقه الجعفري. السيستاني مسؤول عن دفن الشلبي في صحن الكاظم. السيستاني مسؤول عن دخول القوات التركية إلى معسكر بعشيقة. السيستاني مسؤول عن ملوحة ماء البصرة. السيستاني مسؤول عن إطلاق سراح الصيادين القطريين. السيستاني اختار عادل عبد المهدي لرئاسة الوزراء. لا يمتلك المرجع الأعلى للطائفة في العالم أذرعاً إعلامية تتعامل مع هذا النوع من الهجمات. ربما يعتمد عنصر الزمن لتوضيح الأمور، لكنه يمارس النصح لعامة الناس كعادته. أولاً لا بد من تسقيط مراجع الدين لدى الشيعة وتسقيط علماء الدين لدى الشيعة، وذلك من خلال إلصاق التهم الباطلة وتشويه سمعة علماء الدين والمراجع من أجل تسقيطهم في نظر أتباع أهل البيت، وبالتالي لا يكون لهم ذلك التأثير الذي نراه. مع بداية عام 2019 سجلت الإشاعة الأولى: أحمد الصافي وعبد المهدي الكربلائي يستقبلان الإرهابي علي حاتم السليمان، وذهبت دماء الشهداء سدى. المصدر: خبر يعود إلى 2011. برأيك لماذا أطلقت هذه الإشاعة في هذا التوقيت بالذات؟